أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فإن لم नहीं है فإن لم تفعلوا فإن لم تفعلوا تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس وقودها الناس والحجارة وقودها الناس والحجارة. ध्यान से सुने और देख कर पढ़ें. وقودها الناس والحجارة. فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة. فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة. فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة. فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة. وقودها الناس والحجارة. أعدت للكافرين. للكافرين